السلام عليكم. دونك ان شاء الله غنبداو سيزيام بارتي في لا ريفيزيو ديالنا. على بركه الله نبداو. بيان سور هاد البارتي غنخصوها لي بوينتور. اوكي، البوينتور شي حاجه مهمه في اللونغوستي، وبزاف ديال لي زيتيديو كيلقاو مشاكل في لي بوينتور. بوكوا باسكو تو سامبلومون ما عارفينش الدور ديال لي بوينتور في اللونغاج ديالنا. اوكي بيان. دونك على بركه الله نبداو مع ديفينيسيون. اوكي بيان. Un pointeur est un variable qui contient l'adresse d'une autre variable. Tout simplement, définition facile. Un pointeur, c'est une variable. Bien sûr, une variable, un variable, bhal. Ok. Un pointeur est un variable qui contient l'adresse d'une autre variable. Ok. Bien. Tout simplement, pointeur هو une variable. ولكن شنو فيه هاد الفاريابل؟ فيه l'adresse ديال variable آخر. Tout simplement. تفري؟ Bien. باش نفهموا مزيان عطيت لكم بيان سور هاد المثال. تخيلوا معايا ان تو سامبلومون المنزل هو داك لاكاز ميموار. اوكي، يعني لاكاز اللي كيتخزن فيه الفاريابل. متفقين؟ لاكاز ميموار هو المنزل. بيان سور هذا المنزل عنده ادريس. مزيان. تصوروا معايا بان هذاك الشخص اللي لابس الاسود هو الفاريابل. اوكي، الشخص اللي لابس الاسود هو الفاريابل اللي غيدخل لي لاكاز ديالو اللي هي المنزل ديالو. اوكي بيان. دونك تو سامبلومون الشخص يعني الفاريابل غيدخل المنزل ديالو. اوكي بيان سور هذا المنزل عنده ادريس. دونك شنو الدور ديال البوينتور؟ تو سامبلومون البوينتور كيعرف لادريس. اوكي، لادريس ديال هذا الفاريابل. باش تفهموا اكثر تصوروا معايا ان البوينتر هو واحد المقدم. اوكي، يعني كنتمنى تكونوا فاهمين شويه. المقدم هو داك يعني الشخص اللي كيكون حاضر يعني الاحياء. اوكي بيان. دونك المقدم تو سامبلومون اللي هو هذا البوينتور شنو الدور ديالو؟ عارف لادريس ديال هذاك الفاريابل. اوكي، يعني انت فاش غتمشي بغيتي هذاك الفاريابل، بغيتي داك الشخص تعرفوا فين كاين اولا تعيط ليه، تو سامبلومون غتمشي عند المقدم تقول لي عافاك بغيت هذا الشخص. هو شنو غادي يدير؟ غيديك لادريس ديالو، غيقول لك ها هي لادريس ديالو، يعني غتمشي عند داك الشخص مباشره. كنتمنى تكون الفكره وصلت. بوكوا كنستعملوا لي بوينتور؟ تو سامبلومون لي بوينتور كيتستعملوا باش ما نبقاش نريزيرفي في لا ميموار، ما نبقاش نعمر لا ميموار بلا فايده. اوكي، يعني بغيت شي حاجه غتبقى في نفس لادريس، غنخدم فيها في نفس لادريس، غنمودي فيها في نفس لادريس. تو سامبلومون يعني غنبقى في نفس الكاز، غندير جميع لي زوبيراسيون اللي بغيت ندير. اوكي، كنتمنى تكون الفكره وصلت. وبيان سور هادشي غنفهموه في لي زيكزومبل. اوكي بيان. Alors, un pointeur est une variable qui doit être définie en précisant le type de variable pointée. Tout simplement, bien sûr, parce qu'il doit la pointeur qui pointe lié à la variable. Ok. هاد الفاريابل بيان سور عندو تيب. تو سامبلومون البوينتور كيكونوا عندو ميم تيب ديال الفاريابل. هادي عافاكم ديروها في الراس. بيان. دونك بيان سور لي تيب عندنا جوج، سوا تيب دو باز بحال اونتيغيير ولا كاركتير، اولا عندنا لي تيب كومبوزي بحال لي طابلو، بحال لي ستركتور، بحال لي شين دو كاركتير. بيان سور هادشي غنتعرفوا عليه في ليكزامبل. اوكي بيان. دونك باش نسهل عليكم المأموريه درت لكم الطابلو، عطيتكم يعني الديكلاراسيون، لينيسياليزاسيون، ليكتور والموديفيكاسيون. نبداو بالديكلاراسيون. تو سامبلومون ديكلاراسيون فاسيل، يعني كيفاش كنديكلاري بوينتور؟ كندير التيب. اوكي، تيب تو سامبلومون ديال الفاريابل اللي غيبوينتي عليه البوينتور. هذاك الشيء كنديروا نفس التيب ديال الفاريابل. اوكي تيب. ابري كندير هذيك ايطوال. تو سامبلومون ديك ايطوال هي اللي كتميز لي بان هذا بوينتور. ايطوال هي اللي كتميز لي هذا بوينتور. ابري كنكتب لو نو ديال البوينتور بوين فيرغول. بيان. لينيسياليزاسيون حتى هي سهله. تو سامبلومون كنكتب لو نو ديال البوينتور وكندير غصوه. اتونسيون هذه المره كندير لادريس 1% لادريس، وابري كنكتب لو نو ديال الفاريابل بوينتي. اوكي، يعني السميه ديال الفاريابل اللي غيبوينتي عليه البوينتور كنديرو، ولكن كندير لادريس ديالو، يعني كندير 1%. اوكي بيان. يعني هكا كتانيسياليزا البوينتور. عافاكم. بالنسبه لليكتور كيفاش؟ بيان سور تو سامبلومون نقرا الكونتوني ديال الفاريابل باستعمال البوينتور. تو سامبلومون فاريابل رسوا ايطوال نون بوينتور، يعني فاش كندير ايطوال نون بوينتور تو سامبلومون كيعطيك الكونتوني ديال هذاك الفاريابل، ماشي كيعطيك لادريس، كيعطيك الكونتوني ديال الفاريابل. اوكي، يعني الا درتي نون بوينتور ديريكتومون غيعطيك لادريس، ولكن الا درتي الايطوال غيعطيك الكونتوني ديال هذاك الفاريابل. اوكي بيان سور الموديفيكاسيون كيفاش نموديفي في الفاريابل، وغيبقى بيان سور في نفس الكاز، غيبقى في نفس بيان سور لادريس. اوكي، ونموديفي او ميم طون. دونك تو سامبلومون كندير ايطوال نون بوينتور، يعني فاش كندوي ايطوال نون بوينتور بحال اللي كندير الفاريابل ديريكتومون بحال غير الفرق هنا فاش كندير ايطوال نون بوينتور كنبقى في نفس الكاز في نفس لادريس. اوكي، رسوا بيان سور الفالور اللي غنموديفي بيان سور هذاك الفاريابل. بيان سور امور بيان سور غتجيكم ماشي سهله، مي بيان سور في ليكزومبل ان شاء الله اللي غيكون من وراء هذا الفيديو عافاكم تشوفوه مباشره باش تضبطوا الامور ديالكم. اوكي بيان. Alors maintenant, on va la relation entre les pointeurs et les chaînes de caractères. Bien sûr, les pointeurs permettent de gérer les chaînes de caractères de manière plus flexible, contrairement aux tables. Tout simplement, les pointeurs يسهلوا عليا استعمال les chaînes de caractères بطريقه سهله مقارنه مع لي طابلو. حيت قلنا شنو هي chaîne de caractères؟ Tout simplement هي simple tableau. اوكي، ولا tableau à unidimensionnel
اوكي دو تيب شار. اوكي دو تيب شار تو سامبلومون هنا غنستعملوا لي بوينتور باش نديكلاري شين، باش انيسياليزي شين، باش نموديفي في الشين باستعمال لي بوينتور. اوكي بيان دونك هادشي كذلك اللي خاص لكم في الطابلو. بيان سور غنتعرفوا على كيفاش نديكلاري شين باستعمال بوينتور. تو سامبلومون كندير شار اوكي يعني تيب شار، ابري كندير ايطوال وكنكتب لو نون ديال لاشين ديالي. يعني الا درت ايطوال شين بوان فارغيل تو سامبلومون راه كنقصد لك كوا، كنقصد لك هنا بوينتور، ولكن هاد البوينتور عباره عن شين دو كاركتر. اوكي يعني فاش كندير ايطوال وشين باغ اكزومبل هذيك لو نون، يعني هنا كنقول لك شين دو كاركتر بس كيكون كوا تيب شار. تيب شار بيان. لينيسياليزاسيون كيفاش انيسياليزي ديريكتومون بيان سور واحد شين دو كاركتر. تو سامبلومون اونتر لو غيومي كنكتب تكست. اوكي شار ايطوال شين غوسوا اونتر لو غيومي كنكتب تكست مباشره بوان فيرغيل. هنا في لي طابلو لا كنا كنديرو بيان سور لي زاكولاد وعاد لي اونتر لي زاكولاد كنكتبوا بيان سور لينيسياليزاسيون ديالنا، مي هنا ديريكتومون كدير لينيسياليزاسيون. غير عافاكم شين دو كاركتر كيكون بيان سور لو غيومي، وبيان سور في الكاركتير واحد، يعني كاركتير يعني كيدير لك لتر ولا شيفر ولا هذيك كيكون واحد تو سامبلومون كدير سامبل كود. اوكي بيان. اي بيان سور موديفيكاسيون كيفاش نموديفي شين مع شين سهله هذه المره. اوكي يعني كنستعمل بيان سور شين ا باغ اكزومبل غوسوا شين 2 تو سامبلومون يعني كندير بيان سور لافيكتاسيون ديريكتومون. يعني بوينتور غيكون بيان سور هو شين ا اللي بيان سور غتكون عباره عن شين، وغنستعمل هذه المره البوينتور. شين 2 كذلك غنديكلاري بوينتور تو سامبلومون شين 2 باغ اكزومبل ديجا عامره، دونك غنشد شين يعني يلا ديكلاريتها باغ اكزومبل باستعمال لي بوينتور، غندير شين غوسوا شين 2. اوكي مباشره يعني الكونتينيو ديال شين 2 كيولي في شين بيان. دونك باش تفهموا مزيان غنمشيو عافاكم ليكزومبل اللي غيجي من بعد الفيديو مباشره باش نضبطوا الامور ديالنا. اوكي بيان.